السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية X. معنا هنا في مثلث موجود معنا هنا A B C، وموجود زاوية A 25 درجة وزاوية B X هي الزاوية المطلوبة. وعندك هنا في طول ضلع CB بنرمز له بالرمز Y. وعندنا هنا في داخل المثلث سي دي قطعة مستقيمة قسمت لي المثلث ABC إلى مثلثين في الداخل، مثلث ACD ومثلث قائم طبعا الزاوية عند C. وهنا عندك AD 2Y يعني قد الضلع ده مرتين، وبالتالي عندك هنا الزاوية إكس طبعا هي المطلوب إيجاد قياسها. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. هنبدأ هنا من المثلث اللي موجود معانا هنا A C D. C دي هنرمز له بالرمز، الضلع ده هنرمز له بالرمز M. احنا نعلم ان الزاوية الخارجية اللي هي الزاوية دي تعتبر زاوية خارجية عن المثلث ACD، زاوية خارجية بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين، يعني بتساوي 25 زائد دي قائمة يعني 90 درجة. فبالتالي الزاوية اللي هنا دي هتكون قياسها 115 درجة يعني. ونحن نعلم في قانون معانا هنا عايزين ان احنا نتذكره سويا، ان لو كان عندك A على ساين ألفا بيساوي B على ساين بيتا. هنبتدي نطبق القانون ده على المثلث اللي احنا شغالين فيه. هذا هيكون معانا ال A اللي هو الضلع ال 2 واي اهو 2 واي على ساين ألفا اللي هي ساين التسعين، يبقى الضلع المقابل لها اهو ساين التسعين، ده بيساوي هنا البي اللي هو الضلع ام على هنا ساين الخمسة الزاوية المقابلة له على طول ساين الخمسة وعشرين. طبعا احنا عندنا ان ساين التسعين درجة بتساوي ايه؟ بتساوي واحد، فهنعوض عن القيمة دي بالقيمة واحد. فبالتالي هيكون معانا هنا 2 واي على واحد بتساوي ام على ساين خمسة وايه وعشرين. وهناخد طبعا طرفين في وسطين، فهيكون معانا ام دي بتساوي 2 واي ساين 25 درجة. طيب تعالى لما نقسم الطرفين على ايه؟ على واي عشان نتخلص من الواي طبعا اللي هنا دي. طيب لما اقسم الطرفين على واي يبقى الواي دي هتروح مع الواي المتواجدة هنا، هيصبح معانا ان هنا الام على واي دي بتساوي 2 ساين 25 درجة، وده هتكون المعادلة رقم واحد. وهنا هنروح للمثلث اللي انا ظللته باللون الاصفر وهو المثلث بي سي دي. برضو نفس القانون اللي احنا اتكلمنا عليه، ان A على ساين الفا بتساوي هنا B على ساين بيتا. ونبتدي ان احنا نشتغل ونطبق هذا القانون. هنا عندك هيكون هنا هيكون الام، هنا الضلع اللي متواجد معانا اهو ام على ساين مين؟ الزاويه المقابله له على طول، مقابله للضلع ساين اكس، ساين اكس واكس طبعا اللي احنا ايه مطلوب ايجاد قياسها، بتساوي هنا الواي على الزاويه المقابله، الواي زاويه مقابله لها 100 وكام؟ 115 درجه، يعني ساين هنا ساين 115 درجه. وناخد برضو طرفين في وسطين، فيكون معانا هنا ساين الام مضروبة في ساين 115 ادي ام ساين
115 درجة بتساوي كام؟ هنا دي بتساوي واي ساين اكس. طيب ما تيجي ان احنا نقسم الطرفين هنا على واي ساين 115. واي هنا نقسم على واي عشان نتخلص من الواي اللي موجودة هنا، فبقسم على واي ساين ايه 115 للطرفين، وهنا واي على ساين 115 هنا للطرفين. فبالتالي هتتخلص من ساين 115 وساين 115 هنا، وهتتخلص كمان من الواي الموجودة هنا ومن الواي اللي متواجدة هنا. فيصبح معاك هنا ام على واي بتساوي ايه؟ بتساوي ساين اكس على ساين 115 درجة، وهذه هتكون المعادلة رقم كام؟ رقم 2. طب بالنظر للمعادلة رقم 1 اللي كانت ام على واي بتساوي 2 ساين 25، وهنا ام على واي اهي بتساوي ساين اكس على ساين 115. ما تيجي ان احنا ايه بنعمل مقارنة بين المعادلتين المتواجدين دول، وبالتالي هنطلع بحاجة، هنطلع ان هنا الساين اكس على ساين 115 دي هتساوي ايه؟ بتساوي الاتنين ساين ساين كام؟ 25 درجة. طيب ما تيجي ان احنا بضرب الطرفين، عايزين ان احنا ايه نضرب الطرفين في ايه؟ ساين 115 عشان نتخلص منها. يعني انا هضرب هنا في ساين عشان اتخلص من ساين 115 في ساين ايه 115 درجة، وهضرب هنا في ساين 115 درجة. فبالتالي هنختصر دي هنا مع دي، فهيكون معانا هنا الساين اكس ده هتساوي كام؟ بتساوي 2 ساين 25 مضروبة في مين؟ مضروبة في ساين 115، وده هتكون المعادلة رقم 3. وهنا هنتذكر هنا مجموع الزوايا هنا عندك ان ساين الفا زائد البيتا ده بيساوي ايه؟ بيساوي هنا ساين الفا مضروب في كوزاين البيتا زائد ساين بيتا في كوزاين الفا. وهنا عندك الدرجات الفا هنا هتكون هنا ب25، هنا 25 درجة، وهنا دي بيتا 90 درجة، يبقى هنا دي 25 وهنا دي 90 وهنا دي 90 وهنا دي 25 درجة. فبالتالي هيكون الساين بتاعتنا هنا 25 اهي زائد 90 اللي هي البيتا 90 دي بتساوي هنا ساين 25 كوزاين 90 زائد ساين 90 كوزاين 25 درجة. وهنا احنا عندنا ان الساين 90 وكنا كاتبينها فوق دي بكام؟ قيمتها 1، وكوزاين 90 بتكون قيمتها بصفر. فبالتالي الصفر لما يتضرب في اي عدد جنبه هنا هيكون الناتج هنا معانا كام؟ صفر. يعني هنا ساين هتكون معاك ساين، اجمع الاتنين دول هيكون ساين 115 درجة هنا بتساوي ايه؟ الناتج هنا ده صفر، لان صفر في اي حاجة هيكون هنا صفر، زائد هنا دي 1 تتضرب في كوزاين كام؟ 25، يعني كوزاين 25 درجة. يبقى هنا معاك ساين 115 درجة دي هتساوي على طول كوزاين 25 درجة.
وهنا نفس القانون اللي هو مجموع الزوايا او مجموع الزوايا. هنا عندي هنشتغل بقى، هنا الالفا هتكون ب25 والبيتا ايضا هتكون ب25. فبالتالي هنا الساين دي برضو الفا اللي هي ب25، وهنا البيتا هتكون ب25. يعني كل المتواجد ده هيكون ب25 درجة، وهنا 25 درجة. فبالتالي هيكون معاك ساين هنا 25 و25. يعني هنا هتكون معانا ادي هنا 50، يعني ممكن هنكتبها خطوتين، هي 25 زائد ال25 دي بتساوي معانا ساين 25 هنا مضروبة في الكوزاين 25 زائد ساين 25 مضروبة في الكوزاين 25 درجة. فبالتالي الساين هنا هتكون ساين كام؟ ساين 50. ساين 50 درجة دي بتساوي 2 من ساين 25 اهي ساين 25 مضروبة في كوزاين 5 وايه كوزاين 25 درجة. طيب انت عندك هنا ان ساين اكس دي بتساوي 2 ساين 25 درجة في كوزاين 25 درجة. وعندنا ان ساين هنا 50 بتساوي 2 ساين 25 في كوزاين 25. لو جينا نبص للاتنين ونعمل عملية مقارنة، فبالتالي هيطلع معاك ان الساين اكس بتساوي ايه؟ بتساوي ساين 50 درجة. وفي الحالة دي يبقى اذا الاكس دي هتساوي مين؟ هتساوي ال50 درجة. يعني اكس هتساوي 50 درجة، وهو ايه المطلوب ايجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.